في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. الله أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. ما شاء الله تبارك الله. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. سبحان الله. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. ما شاء الله.
أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رواسي. ما شاء الله. وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. ما شاء الله. الله أكبر. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. تبارك الله. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ. ما شاء الله. أإله مع الله ما شاء الله. قليلا ما تذكرون. أإله مع الله قليلا ما تذكرون. ما شاء الله. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَهٌ مع الله قليلا ما تذكرون. الله أكبر. أإله مع الله قليلا ما تذكرون. الله. أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا
شاء الله. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته ما شاء الله. أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. ما شاء الله تبارك الله. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. ما شاء الله زادك الله شرفا ففضلا يا شيخ. أحسنت أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. الله. لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها. ما شاء الله. قولوا تكبير. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. ما شاء الله. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم
قولوا تكبير قولوا تكبير. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. صدق الله العلي العظيم.